الساعة جزء من تاريخ تونس. مرة حتى كي نخزر للمرمى نتذكر جزء من تاريخ تونس. أظن في وقت مثلا الهدف اللي مركاه الله يرحمه محمد علي عقيد في ديسمبر 77 هاي كانت معنا تونس كلها اهتزت. تميم عقرب ذويب عالية عقيد يسجل الهدف الأولاني في الدقيقة 15. ذويب يهز كرة عالية، عقيد وإكرام يقدم ياسر، طلعة خارقة العادة من عقيد يحقق الهدف الأولاني لفايز الفريق التونسي. أهلا وسهلا مرحبا بكم على قناة فلامينيو، معكم وسيم فلام. محمد علي عقيد واحد من أساطير كرة القدم التونسية، من أفضل من ارتدى رقم 9 في تاريخ المنتخب التونسي. أصيل منطقة اللوزة من ولاية صفاقس، من مواليد 5 جويلية 1949. بدا يظهر مع أكابر السياسات ملي عمره 18 سنة. فاز مع النادي الصفاقسي سنة 71 بالثنائي وبطولة 78، وبطبيعة من المساهمين في ترشح المنتخب التونسي لمونديال 78. بعد المونديال احترف عقيد في الدوري السعودي وتحديدا نادي الرياض، وتم اعلان وفاته يوم الخميس 12 ابريل 1979. وقالوا انه يوم الامس يعني يوم الاربعاء 11 ابريل تم اصابته بصعقة لما كان يتدرب مع الفريق السعودي. ولما تسأل الجميع وقالوا لماذا هو الوحيد اللي اصابته الصعقة، قيل لانه كان يرتدي سلسلة ذهب. إلى حد الآن وحسب الرواية الرسمية كل شيء عادي، اللاعب كان يترينا مع فريقه، الطقس تبدل، أصابته صاعقة، القى حتفه، الله يرحمه. لكن علاش هالحملة وهالشكوك وهالقضية هذه الكل؟ أي سيدي ركزوا معايا. حسب إعلان الوفاة، المرحوم محمد علي عقيد كان توفى يوم 11 أبريل 1979 على الساعة 3 مساء، وقتها كان يقابل يوم 4. لكن ابنه رياض اللي هو صديق العائله ونقدم له تحيه ليه والمدام ماميه ان شاء الله ربي يطول في عمرها والله يحفظها، المرحوم كان اتصل بزوجته مدام ماميه يوم الاربعاء 11 ابريل على الساعه 9 ليلا تقريبا. يعني اعلان الوفاه يقول توفى على الساعه 3، في حين اللي المرحوم كان اتصل بزوجته على الساعه 9 ليلا. وهاو نشوفوا شنو قال لها على لسان ابنه رياض. خاطر هما ديكلاري 11 افريل 79 مات بابا 3 نتاع العشيه. اور هو 9 نتاع الليل 11 افريل 9 نتاع الليل مكلمها في التليفون 9 نتاع الليل، وقال لها راني هارب. قالت له شبيك تتكلم فيه؟ قال لها راني هارب، ما صاب عندي جناح نجي ونشوفك ونبوس صغاري، واذا كان فما ربي كاتب لي باش نعيش تو نحكي لك، سينو سامحني. غدوه مشيت تخدم الصباح، جاوها من الولايه ومن الشرطه قالوا لها راجلك توفى البارح 3 نتاع العشيه في الانترمون. قالت لهم كمان فيه الراجل مكلمني 9 نتاع الليل. في الوقت هذاك كانوا فما 3 توانسه في فريق الرياض السعودي، المدرب عمار النحالي، اللاعب المنصف وادا، والمرحوم محمد علي عقيد. المنصف وادا كانوا عملوا له فسخ عقد قبل ايام معدوده تقريبا من وفاه محمد علي عقيد، وتم وصول جثمان المرحوم الصندوق اللي كان مغلق باحكام بطريقه تزيد تثير الشكوك، معاه وكيل الجمهوريه و6 بوليسيه. والغريب بالطبيعه انه تم حرمان عائلته باش يلقيوا عليه النظره الاخيره، لاني كما كنت نقول الصندوق كان مغلق بطريقه غريبه جدا. يعني كيف كانت الوفاه بصعقه، شنو اللي يخليك تحرم عائلته من القاء النظره الاخيره؟ وجنازه كبيره صارت من منزل المرحوم الكائن بحي الزيتونه صفاقس، الصندوق مغلف بعلم تونس، وتم تشييعه الى مثواه الاخير بمقبره البدراني طريق جابس. والاغرب من هذا 3 اعوام بقات تحرس في القبر، وما كانتش فما رخصة دفن ولا حتى رخصة وفاة، والتزام الكل عائلته وخصوصا اخواته باش ما يمشيوش للمقبرة ويزوروا قبر المرحوم.
الفريق السعودي نادي الرياض ما بعثش لا مبعوث ولا رسالة لتعزية العائلة أو حتى النادي الرياضي الصفاقسي، ورغم محاولة زوجته السيدة ميمية الله يذكرها بالخير باش تكونتاكتي صحفيين ومحامين إلا أنه تم الرفض، بل تواصل الأمر إلى حد تهديدها بالقتل والطلب منها أنه تنسى الموضوع نهائيا. بعد موت بابا بعامين، عام ونص عامين، مروحة من الأوبيتال تخدم انفرميير، وقفوها أربعة جيشة، حطوا لها 4 بيستولي لهنا، قالوا لها اش قولك؟ تقعد ساكتة ولا لحقوك عليه تلابس غيرك؟ وكثرة الإشاعات وقتها بالطبيعة، الصندوق فارغ اللي مدفون ما هوش محمد علي عقيد، محمد علي عقيد لا يزال حي ومتزوج بأحدى الأميرات في السعودية، وغيرها من الإشاعات اللي تزيد توتر عائلة المرحوم. كنت نقول اللي مدرب فريق نادي الرياض الوقت هذاك هو المرحوم عمار النحالي اللي هو تونسي وشاهد على الواقعة أو حادثة الصاعقة كما جاء بالطبيعة في إعلان الوفاة. وحسب رواية المدرب المرحوم عمار النحالي اللي كان شاهد وقتها وكان هو مدرب المرحوم محمد علي عقيد في إحدى الصحف، وكذلك سنة 2005 في برنامج باباراتزي في قناة حنبال كذب عملية الاغتيال أو عملية قتل محمد علي عقيد، وكذب كل الإشاعات اللي خرجت بما فيها مازال حي وغيرها، وقال المسألة واضحة وضوح الشمس والكل يعلم أن الصاعقة هي التي أودت بحياته. أتذكر يومها أنه كنا نجري في التمارين استعدادا لمواجهة نادي الهلال بملعب نادي الجيش، وهو الملعب الوحيد المعشب الوقت هذاك بالطريقة الطبيعية. قامت عاصفة مسبوقة ببعض الأمطار وتلاها البرق والرعد، وأضاف كل اللي نتذكره اني افقت من اغمائي متثاقلا فوجدت نفسي ملقا على الارض، وهو شأن كل اللاعبين والاطار المسير اللي كان معايا. بعدها بقينا نقوموا بالواحد الا محمد علي عقيد اللي ما كانش يتحرك، وكنت نظن انه مغمى عليه، لكن المفاجأة كانت اكبر من ذلك. انا جيت باش نهزه ونثبت من سبب اغمائه، ذهلت لهول ما رأيت. كان عقيد جثة هامدة، وكان هناك جرح عمودي غائرا امتد من رقبته ليشق جسده كاملا إلى أسفل الرجل دون أي أثر للدماء. المشهد كان مفزع. القدر اختار عقيد من الجميع بما فيهم أنا اللي كنت نبعد عليه يوم الحادثة فقط 3 أمتار. الانترونور هو اللي على عين المكان، هو قال كي تحت الزاحقة اللاعبية كل تحت، وكما نقولوا بالليفين تاع الزاحقة كل مرة يقوم واحد منهم، فهمت؟ تقول دي شامبينيون تاع العين. لو سول اللي ما قامش عقيد في اللي عنده شركه ذهب وجبدت الزاحقه، وعلى حكايه الشركه ذهب هذه معناتها من الحوايج اللي معناتها امي عملوا فيها برشا، معناتها لين وصلوا قالوا اتهموها بالجنن، على خاطر كل من يجيب في الحديث ما كلمكش ما فما منهم شيء. تتذكر مشيت انا صغير هزتها الشركه الوكيل الجمهوريه، قالت له كيفاش اذا كان شركه لاباس هو مات كيفاش هذه. ما زلنا مع الغموض، وتقرير صحفي سنة 84 خرج في صحيفة رياليتي. الرواية تقول إنه فما شاهدة كانت تخدم في قصر أمير الرياض اللي كان كثير السفر وقليل ما يقعد في القصر، وكانت زوجته الأميرة تستدعي صديقاتها الراجل اللي يحبوا عليه يجيبوه مسلسل، وكانوا يعملوا كما نقولوا بارتي حفلة صغيرة ويحكموا على السيد اللي يجيبوه. الشاهدة هذه كانت ممرضة وتقول إنها سمعت كلمة راس الذهب. وشكون راس الذهب؟ أكيد محمد علي عقيد. وقالت حرفيا على حسب المقال في الصحيفة بالطبيعة شفت راس الذهب مسلسل. وبالطبيعة عائلة المرحوم حاولوا الاتصال بالصحفية اللي كتبت المقال لكن ما نجحوش وما اتصلوش بها وما لقاوهاش. وبعد الثورة العائلة طلبت انها تفتح القبر للتأكد من هوية المدفون هناك. يعني كما كنت نقول فما برشا إشاعات تقول انه الصندوق فارغ او انه حد ثاني موجود في القبر ما هوش المرحوم محمد علي عقيد. ويقول سي رياض عقيد انه لقاو صعوبة كبيرة في فتح القبر، تقريبا ساعتين من 5 ل7 غير دارجين، يعني القبر كان كاسح، وهذا يفسر علاش خلاو بوليسية تعس بعد دفن المرحوم، والسبب هو حتى لين يشيح القبر بالباهي. انت من الطرايف اللي صارت فما فاس يكسروا بيه البلديه تكسر، كلموا عون البلديه تسمع فيا باش يجي رونفور، وديجا هي المقيد عليها محمد العقيد ديجا تنحاتك، فهمت؟ نجيو لتقرير الطب الشرعي اللي اكد اللي المرحوم ما توفاش بصعقه، وانما يقول التقرير هيكل عظمي لكهل، وجود اصابات على مستوى الجمجمه وعظام الوجه والجهه اليسرى للفك السفلي والعظم الحرقفي الايمن اللي هو اوس الياك دغوا.
لها خاصية إصابة بطلق ناري، عدم وجود أسباب معدنية يعني كرتوش، والتحليل الجيني المجرى على العينات المأخوذة من جثة الهالك ومن السيد رياض عقيد ابنه، يمكننا التعرف على أن الجثة هي للأب البيولوجي للسيد رياض عقيد، أي أن الهالك هو محمد علي عقيد بنسبة احتمال تقدر ب 99.41%. يعني لهنا وحسب الطب الشرعي أولا نتأكدوا اللي المدفون في القبر هو المرحوم محمد علي عقيد، ونتأكدوا أنه تم اغتياله. يعني رواية الصاعقة هي مجرد حكاية خيالية. والغريب والحاجة اللي تغيظ اللي هي رواية المرحوم المدرب عمار النحالي، صحيح هو توفى الله يرحمه، لكن كان ينجم يقول كلمة حق قبل وفاته، لأنه كذلك محمد علي عقيد الله يرحمه ينعمه ما هوش ذبانة. ساعات واحد يوصل العمر ما كانش من العمر ما يتزاد. في 2005 ساعة عمر نحالي قداش عمره؟ مش مازال في عمره، علاش ما يقولش جاء وقته باش نتكلم انا؟ وديما بعد الثورة المدرب واللاعب السابق محسن حباشة زاد عقد الأمور، وفي اتصال مع جريدة الصباح الأسبوعي قال إنه كان متواجد يوم الحادثة وفريقه كانوا يترنوا في الملعب الفرعي المحاذي للملعب اللي ترنى فيه فريق الرياض، وبعد الصاعقة طلب من لاعبيه باش يصعدوا للحافلة، وفي الأثناء جاه شكون وقال له فما لاعب تونسي توفى من فريق الرياض، ويقول اتنقلت للميدان المحاذي وفعلا وجدت محمد علي عقيد في حجر المدرب مختار النحالي وفي انتظار سيارة الإسعاف، وتم نقله وقتها للمستشفى، وكان وقتها المرحوم عقيد متوفي. ما نحبش نتكلم، راهو علمونا كباراتنا، وسي خالد يحكي لك علمونا كباراتنا الخضر، راهو فما عباد عندها لا اله الا الله محمد رسول الله. واحد كي سي محسن حبيشه مازال يحكي بحكايه حوله عمر النحالي الله يرحمه كيف ما زلت نقول الله يرحمه، هو اللي عندنا هو اللي قتل بابا. المشكلة اللي الحكاية بقات معلقة إلى يوم الناس هذا، على الأقل أي حد مسؤول رئيس دولة سفير وزير يكونتاكتي ويتصل بعائلة المرحوم ويقول لهم ما نجموا نعملوا حتى شيء، سامحونا رانا حاولنا لكن الشيء أقوى مني، على الأقل خليه العائلة ترتاح وعند الله تلتقي الخصوم. ونفس الشيء وابن المرحوم استغرب من غياب المجتمع المدني والمنظمات الحقوقية، يعني لو كان إرهابي تم القبض عليه وياكل كف في إحدى المراكز أتوا المنظمات الكل تقوم، مناهضة التعذيب، مناهضة مش عارف شنو، في حين إنه جندي تونسي حقيقة جندي عطى دمه للبلاد، غياب تام للمجتمع المدني وللمنظمات الحقوقية. توا في تونس صارت تعدى علينا دي مومون خايبين نتاع إرهاب. عندي إرهاب ياكل كف في البرجاني ولا في العوينة 520 منظمة حقوقية توقف. ان شاء الله عجبتكم حلقة اليوم، وان شاء الله يا ربي عائلة المرحوم تاخذ حقها، ومش فقط عائلة المرحوم وانما كل التوانسة، لان محمد علي عقيد حقيقة جندي من جنود تونس. ما تنسوش باش تعملوا فولو للقناة وتبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم، والى اللقاء.